قمر سيدنا النبي قمر وجميل وجميل. ساكم فنون. وصفتنا اليوم هي وصفة القديد، درتو في كندا كيجي كيحمق. وصفة القديد اصلا سهلة دغيا كيوجد. ما تنساوش الصلاة على الحبيب المصطفى، اللهم صل على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. بسم الله على بركة الله. صافي كناخذوا اللحم بحال الطريقة، كنقطعوه رقيق كيف شفتوا بحال هكا. صافي زدت عليه الملحة، كمية كبيرة ديال الملحة باش ما يدودش لكم. القزبر يابس، انا ما كنبغيش القديد ابيض، كنبغي الصفر. امي الله يحفظها والله يخليها لينا كتكدير لنا ديما هكا. صافي ولفت نديرو بهذه الطريقة. اللي عجبته الوصفة يترحم لي على با وخويا وجميع موتى المسلمين، اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين وشافي مرضانا ومرضى المسلمين. صافي كنخلطوه مزيان باش كتدخل فيه العطريه، من بعد كنشروه. صافي انا نشرته بهذه الطريقة، درته غير فوق من العود. صافي une fois كيطيح الليل كنحيدو باش ما يطيحش ليه الندى، الا طاح عليه الندى غيخسر ليكم. صافي يوميا بهذه الطريقة على حسب الشمس، حنا كانت عندنا الشمس حارة، خاديه تقريبا يومين ديال باش كرم ليا. صافي اللي ما كندخلو الغد اللي عاوتاني كنعاود نشرو. صافي ومن بعد من كيكرم جمعوه بالصحة والراحة، جربوه وردوا عليا الخبر.